ما تنسانا السنة الجاية يا بابا نويل، رح نتلاقى مثل الليل يا بابا نويل. يا هلا يا هلا يا هلا، اهلين، هلا هلا خيو، يا هلا هلا هلا. قوك، اسمع، جرت الله عليك تطيح، طيح يا رجال واشرب لك فنجان قهوة، بالله عليك خيو. كل عام وانتم بخير والعالم بخير وبسلام. في معي هدايا للأطفال بس مش شايف حدا عم بطلع، شو الحكاية؟ اخ، صاروا فوق عند ربهم خيو، لا تغلب حالك. لكن هاي هدايا إلهم. خيو، والله ما انا عارف وش اقول لك يا انا صرت مغلب حالك وجاي. والله ما ناقصنا اشي في هالمخيم، ما ناقصنا اشي والله. بتعرف اللي ناقصنا شغلة واحدة. شو هي يا اخي؟ ناقصنا بس شقفة وطن.